بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم البنات، السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا ربي، ومرحبا بكم مجددا في مطبخ ام تاج الدين. انا عم خياتي رانا ولينا للمطبخ ووليت للوصفات، وولينا كما يقول لك العودة للأصل فضيلة. voilà خياتي، جيت اليوم نحكي لكم على المسيرة تاعي منين بدات وين راني. على بالي باللي نشكركم كامل وحده بوحده، المتتبعات تاوعي اللي كنت تعيطوا لي وتقولوا لي ام تاج الدين غير ولو حتى يأستوا ام تاج الدين، ولي نقول لكم انا jamais نخلي القناة تاعي، مازلت نخدم عليها، غير برك كانت عندي ظروف، mais دوكا الحمد لله. المهم خياتي، جيت اليوم نحكي لكم حكايتي. bon خياتي، كيما على بالكم كامل باللي الانجازات تاوعي منين بدات من كوزينتي. نعم خياتي، بدات من كوزينتي، وعلى بالكم كامل باللي فت في حصة النهار وفت في عدة حصص تلفزيونية حتى للإذاعة، والحمد لله يا ربي، كما يقول لك درت اسم والحمد لله يا ربي. mais لكن درت هذاك ال restaurant تاع، كان عندي محل ومن بعد درت restaurant صغير. المهم l'essentiel لحقت وين كنت حابة. المهم ما كملتش في هذاك ال domaine خياتي، الله غالب ما قدرتش، كما يقول لك ولا كما تقول ام جواد، سيتهم كامل وما خرجتش عليا. لا علينا، واحد l'essentiel ما يفشلش. المهم خياتي، بعد التقرب دائما دائما ننصحكم خياتي انكم تتقربوا بزاف من ربي، الصلاة، الاذكار الصباح، اذكار المساء، الصلاة في وقتها، هذه اللي كانت ما تخطينيش انايا. البنات، وكما قلت لكم ربي فتح لي بيبان وربي هو اللي يسهل لك الطريق الحمد لله. كما يقول لك صادفت شركة نيو فيزيون، هي اللي وصلتني، ولا هي اللي وصلتني للحرية المالية. يعني تولي ما عندكش قيود في كلش، في الوقت، في المال، يعني من كلش. شوفوا خياتي، انا نقول لكم صراحة والله لو كان هذه الشركة ما جاتش مصداقية ما نهدرش عليها وما نخرجش les abonnés تاوعي ونهدر نهدر ونهدر. وكاين الحمد لله يا ربي عندي فريقي ما شاء الله، فريقي كل يوم راه يكبر ويكبر، وراني واقفة عليهم ما نخليهمش. انايا كما يقول لك كي تروحي تسجلي عرفي برك عاد من تسجلي. المهم وحده تكون تخاف ربي وتوقف على الفريق تاعها، توقف على خدمتها. هذا ما كان نقول لكم خياتي. انايا دوكا الحمد لله راني وليت كما يقول لك ملكه في بيتي، ملكه في كوزينتي. دوكا اللي كانوا ولادي ذيك الفترة اللي كنت نخدم مع الناس كنت برا ما نقدرش même pas نحط طابله الله الله بطبع لولادي. و par contre كنت في الاول نحط لهم ماكلتهم الله الله ومطاليه فيهم، يبان الوقت ولا ما يكفينيش باش نفرغ شغلي بين داري وولادي. هذه هي البنات. انا دوكا الحمد لله وليت كوزينتي نخدم غير في داري، واش نسحق غير تليفون ولا انترنت والحمد لله يا ربي. وعلى بالكم باللي اكثركم راكم اساتذة ما شاء الله، على بالكم باللي الاستاذ يكون متقيد بالمدير باولياء التلاميذ، كل واحد يعني. شوفوا خياتي ما نكذبوش على بعضنا، العامل راهو في عبيد، يمثل عبيد، هذه هي voilà. العامل عبيد يساوي عبيد، عبيد يعني راه تحت المدير، تحت تأثير المدير، تحت تأثير نائب المدير، يعني عنده مسؤول اللي راه مسؤول عليه. بصح حنا في نيو فيزيون الحمد لله يا ربي كل واحد مسؤول على فريقه فقط. كي مسؤول على خدمتك تخدمي خدمتك غير بالتليفون كي غير من دارك، والحمد لله يا ربي. كما يقول لك ما كاش حاجة اللي راهي مفرحتني اني راني في داري ونخدم وقت اللي نحب والوقت اللي يساعدني انا، وكي تنفح لي نرفد صاكي ونخرج نحوس، واحد ما راح يقلقني وواحد ما رايح يخليني ما نخرج ولا يعني يدير السلطة عليا. هذه هي voilà البنات، هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ولا يمارس زعما الاوامر تاعو عليا. l'essentiel خياتي نقول لكم اللي مازالت ما سجلتش معانا في الشركة نقول لك راكي مرضية، انضمي لينا ورايحه كما يقول لك تبدل حياتك كيما حنا تبدلت حياتنا. voilà خياتي نقول لكم انتظروني في فيديوهات اخرى، نقول لكم مع.